السلام عليكم خويا كرار، انا طايح بمشكلة يا خويا، وعلى الله وعليك وجيتك اريدك انت تحل لي اياها يا عيني. عليكم السلام، هلا حمودي، خير يا ستار، شنو من المشكلة حمودي؟ كرار خويا بيناتنا وانت خيي وانا ما اضم عليك، اني ضحكت لي على بنيه يا خويا، ويوميا سولفوني وياها وضحكت عليها اخوي، ضحكت عليها. المهم وهسه اهلها لزموها ويردوا يزوجوني اياها، وانا ما اتزوجها لان اهلي ما يقبلون، وانا معروف من عشاير يا اخوي. شو تقول يا اخوي؟ اريد الحل من عندك. والله ما اعرف شو اقول لك، صدق كذب حمودي، نزلت من عيني والله ما اعرف. يعني حمودي انت ابن عشاير وابن اصول، هيك يسوي بيك الزمن وتضحك على بنات الناس. ولك بنات الناس ترى مو لعبه، وترى المثل يقول كما تدين تدان، باكر عقبه يضحكون على بنتك او على اختك او على مرتك، يعني يجيك الزمن يجيك، لابد يدور الوقت ويوقع انت بيك. والله كلامك كله صحيح يا كرار. زين هسه انا شو اسوي؟ انهجم بيتي يا كرار، قل لي شو اسوي بس قل لي. والله يا حمود يا اخوي افضل حيل انه تتزوجها، لان اذا ما تزوجتها واستترت.